بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نطبق الفلوت على مشروعنا. في البداية بدنا نقسم مشروعنا لعدة أقسام. راح يكون في عندنا قسم خاص في الهيدر، وقسم خاص في المين، وقسم خاص بالفوتر. هسا الهيدر راح يكون في عندنا هون لوجو، وهون نافيجيشن، وراح يكون في عندي هون على اليسار مين، وعلى اليمين السايد، وتحت حيكون في عندنا فوتر. فتعال نبنيها مع بعض شوي شوي وأفهمك كيف تقسم شغلك بشكل صحيح. هذا الفيديو برعاية موبيل أكاديمي، تقدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. راح أسيب لك لينك التواصل في الديسكربشن. أنشأت لك فولدر جديد 48 فلوت بروجكت، وكبرت لك إياها شوي زي هيك. راح تلاقيها بروجكت فيرست، في بداخلها ايمج، في بداخلها اندكس وستايل. خليني أسكر لك هامش بحاجة إله. تمام. ونيجي على الاندكس. احنا شو اتفقنا؟ اتفقنا انه راح يكون في عندي هيدر. برافو عليك. بحكي له هون هيدر، بدي احكي له هون كلمة هيدر. بعد هيك راح يكون في عندي انا هون اللي هي المين، المحتوى الرئيسي في الصفحة. فبحكي له هون برضو مين، بكتب بداخلها برضو مين. واخر اشي بده يكون في عندي فوتر، هي نهاية الصفحة، end. خلينا نحكي بيج، وهون راح اكتب فوتر، برضو اكتب بداخلها فوتر. ممتاز. أنا قسمت مشروعي لثلاث أقسام رئيسية: الهيدر، المين، الفوتر. راح أجي على الستايل. أول شيء راح أسويها، راح أحكي له المارجن 0 من كل الجهات، والبادنج برضو كمان 0. بعد هيك بدي أحكي للهيدر باك جراوند كلر، بدي أحكي له هون مثلا ريد، بدي أحكي له هايت مثلا 100 بكسل. ممتاز. نفس الفكرة بدي أجي أنسخها زي ما هي، وأحكي هون بدل الهيدر مين، واحكي له هون مثلا كلر جرين، بس هون الهايت راح يكون 500. واخر اشي راح يكون في عندي ايش، فوتر، او فوتر خلينا نحكي. هون راح يكون عندي اسود بلاك، وخليها مثلا 100. طبعا الكلر اللي راح يكون دائما داخل الفوتر راح يكون ابيض وايت. انت هسه اكيد انتبهت، انا قسمت الصفحة لثلاث اقسام رئيسية، هم كلهم جايين تحت بعض. هسه راح ابلش بالهيدر. في الهيدر خليني امسح الهيدر زي هيك، وبلش بداخلها. أول إشي راح يكون في عندي أنا نيم، لوجو على شكل نيم. كيف يعني؟ مثلا بحكي له H1، هون بحكي له مثلا المهندس انجينيرنج يعني محمد السيد. هذا اللوجو، هذا كمثال. بعد هيك راح أجي أنشئ النافيجيشن، برضو أنا علمتك إياها في ال HTML. بحكي له مثلا هون ناف، بداخلها لينك. خلينا نحكي مثلا هون هاشتاج. أول واحدة حتكون الهوم، بعدين بدي أكررها لتحت، شيفت وآلت والسهم لتحت، سهم الكيبورد لتحت. مش أنت في عندك على الكيبورد فوق ويمين ويسار وتحت؟ شيفت وآلت والسهم لتحت بنسخ السطر لتحت. هون بدي أكتب channel، هون بدي أكتب about. خلينا نحكي about us بهذا الشكل. بس خليني أصغر لك هاي شوي زي هيك، وأحكي لك هون مثلا نعطي ID لل H1. ليه ID مش كلاس؟ لأنه هو إشي مميز. بدي أحكي مثلا هون لوجو، وخلي النافيجيشن زي ما هي. راح اجي هسه على الستايل. بعد الهيدر، طلع كيف نرتب الكود هسه. بعد الهيدر عشان يكون كودنا مرتب، اعمل كومنت. طيب كيف اسوي كومنت بسرعه؟ انا علمتك، هي كنترول وفورورد سلاش، هي بيحكوا عنها فورورد سلاش. كنترول مع فورورد سلاش بتسوي كومنت لحالها. هون اللي نكتب اللي هي الهيدر زي هيك. بعدين بنزل لتحت،
بحكي له هون في عندك شغلة اسمها لوجو، بدي أحكي له فلوت ليفت. طيب جميل. بعدين بدي أحكي له في عندك شغلة اسمها نافيجيشن. فأكيد هسه كلكم حكيتوا لي إنه هي غلط، هي اي دي، معناته مش دوت، معناته هاشتاج. بقول لك صح. بعدين بحكي له هون نافيجيشن، بحكي برضه فلوت مش ليفت، رايت. سيف. ممتاز. هيك صار عندي اللوجو على اليسار والنافيجيشن على اليمين. امورنا هيك 100% تمام. هسه اكيد راح تحكي لي ليش المين ما طلعت فوق؟ موضوع جدا بسيط. خلينا نيجي على الاندكس، وفي المين مثلا بدي اكتب باراجراف مين. سيف. هل يتغير اشي؟ لا. طيب ليه؟ لانه انا هون حاكي لهم انه الهيدر قديش طوله؟ 100. الهيدر هي 100 بكسل، فاكيد المين مش هتطلع لفوق. بس برضو اذا انا حبيت اخلي الشغل احترافي اكثر، باجي شو بحكي له؟ وين النافيجيشن؟ هيها بعد الهيدر، يعني نقول له هيدر سودو إليمنت، بحكي له افتر كلير بوث يسار ويمين. ليه سويت الحركة هاي؟ عشان عناصر تحت الهيدر ما تطلع لفوق. وانا فهمتك انه ما راح يطلع لفوق، والسبب لانه انت بحاكي مثلا الهيدر 100 بكسل، فالعناصر حتضل بعد ال 100 بكسل. بس انا طبقت لك فكرة الافتر بس عشان تتأكد انه الفكرة بتزبط. يعني لو كان جوا الهيدر ضفت هسه هون باراجراف زي هيك، حكيت مثلا محمد، شفت وين صارت؟ صارت هون. بس طب ليه ما طلعت مثلا 100 صارت هون؟ لانه اصلا انا حاكي له الهيدر 100 والميل حتكمل بعد الهيدر. فاكيد راح تحكي لي انه فكره هون الافتر ما لهاش داعي، بقول لك صح بس خليها احتياط. بدي اجي هون على الباك جراوند كلر، وبدي احكي له مثلا اورنج، بدي اشوف قديش عرض اللوجو. ممتاز. شو انتبهت؟ بطل بلوك، صار عنصر اللاين. مش الاتش 1 بيكون بلوك؟ هتقولي صح. هي صار عباره عن اللاين عشان خليناها فلوت. طيب شو حسوي هسه؟ بدي احكي له اول شيء الويدث 60%. شو يعني 60%؟ راح ياخذ 60% من العرض. ممتاز. وراح اجي هسه هون على النافيجيشن، احكي له باك جراوند كلر، واحكي له مثلا بينك. طيب الالوان حنشطبها بعدين، بس انا بدي اشوف قديش العرض. بدي احكي له الويدث، لو سيفت اول شيء، بعدين بدي احكي له الويدث، قلنا 60% فوق، راح تاخذ 40%. يعني اللوجو اخذ 60% والنافيجيشن اخذ 40%. طيب ممتاز. ضل شيء كمان؟ بحكي هيك ممتاز. هسه بقدر اشطب الهايت. شو انتبهت؟ مش المين طلعت لفوق او وقفت الهايت، المين طلعت لفوق. كيف بدي انزلها لتحت؟ راح نيجي هسه على الهيدر افتر. اول شيء احنا سويناه هون، انت ما حطيت الكونتنت، انت ناسيها. كونتنت، او انا نسيتها وهي سيبت. بتغير اشي؟ لا. مش حكينا لازم نغير الديسبلاي لبلوك؟ لانه السودو اليمنت بيخلي العنصر على شكل ايش؟ اللاين. هيك الموضوع الحل. هيها نزلت لتحت. بتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. برضو تحكي لي، مش علمتنا انت في المحاضرة السابقة الكلير فيكس، وضفت مثلا هون ككلاس، بقول لك تقدر تضيفها على شكل كلاس زي هيك. هي كلاس كلير وهي فيكس، وباجي هون على الستايل، وبدل ما احكي له هيدر زي هيك بقول له دوت كلير فيكس. سيف. نفس النتيجة. اتمنى تكون الفكرة لحد الان صارت واضحة. طبعا انا ما بيهمني هسه في المرحلة هاي اليو اي، بس بيهمني الابعاد. ايش يعني ابعاد؟ يعني مثلا هاي تكون 60%، هاي 40% جنب بعض، والمين نزلت تحتيها. انت هيك ممتاز. اليو اي بنبنيه بعد ما نجهز التقسيمات. بدنا نسوي حركة حلوة، يعني بدي اخلي مثلا الصفحة تكون في منتصف الشاشة، هي السنتر بيج، برضو علمتك اياها في الفندمنتال. راح اجي على الاندكس، وراح اجي في البداية اضيف هون سيكشن، وبدي احكي له كلاس كونتينر بيج.
طبعا السكشن هاي بدي أضيفها في النهاية آخر إشي. هيك أنا مسكت الصفحة كلها صح؟ هاي سكشن كلاس كونتينر بيج مسك الصفحة كلها. لو سكرتها من هون هيسكر الصفحة كاملة. راح أجي على الستايل أطلع فوق وأحكي له دوت كونتينر داش بيج. راح أحكي له الويدث 1200 بكسل. المارجن راح أحكي له هنا أوتو. زبطت؟ خلينا نشوف. يس هي زبطت. انتبهت هنا كيف؟ هي صارت في منتصف الشاشة. طبعا كل ما أصغرها أكيد المساحة راح تقل، بس أنا بتوقع شرحت لك إياها بالتفصيل في الفندمنتال. هيك صارت في منتصف الشاشة. لو حاب أصغرها أكثر مثلا ممكن أحكي 1000 زي هيك. خلينا نحكي 1000 مناسب. جميل. هيك إحنا أمورنا تمام. صارت في منتصف الشاشة. ممكن كمان أقللها أكثر أخليها 800. هيك ممتاز عشان دائما تشوف إنه في إيش مساحة فاضية. نيجي هسه الآن للمين. شو رح أسوي في المين؟ تعال أوريك إياها في السلايدات. هسه رح أجي على المين. هتنتبه إنه المين مقسمة بين شغلتين، بين المين وبين السايد. يعني أنت هون عندك السايد بار وفي عندك هون المين. انتبهت إنه المين قديش ماخذة؟ 60%. برافو عليك. والسايد ماخذ نفس النافيجيشن 40%. طب تعال نطبق هسه فكرة المين والسايد. رح نيجي على الاندكس. هي المين وراح أضيف تحتيها برضه السايد. وبدي أحكي له هون سايد بار. هيها انضافت هون. برضه هسه راح اجي على الستايل. وين السايد؟ السايد خلينا نضيفه بعد المين. بدي احكي له هون السايد. بدي احكي له باكي جراوند كلر مثلا خلينا نحكي بلو. والهايت نفس هايت المين اللي هي راح تكون 500 بكسل. هسه الفكره انه المين حتكون على اليسار والسايد بار حيكون وين؟ على اليمين. بس مش لازم يكون في اب حاول السايد والمين. حتقولي كلامك صح والله. وراح انشئ هون سيكشن. وهذا السيكشن بدي احكي له كلاس مثلا خلينا نعطيه اسم له معنى مين كونتنت يعني المحتوى الرئيسي. هاي السيكشن زي هيك كنترول اكس. وباجي هون على السايد كنترول بعديها. صار هسه داخل السيكشن في عندك المين وفي عندك السايد. طب شو الفائده؟ نبدا فيها شوي شوي. المين بدي احكي لها فلوت ليفت. مش هي حتكون على اليسار؟ حتقولي كلامك صح. وبدي احكي له الويدث قديش راح يكون؟ 60%. ممتاز. والسايد بده يكون الويدث 40%. البلو اختفى. ليش اختفى؟ لانه انت ما حكيت له فلوت رايت. لو حكينا له فلوت رايت كان المشكله انحلت. خلينا نضيف الفلوت رايت اخر شيء. فلوت رايت يا عيني عليك. وبرضه هاي الفلوت ليفت حتكون في النهايه. دائما راح تحس محاضرات التطبيق طويله، بس هي مش صعبه، هي سهله، بس انا بشرح بالتفصيل. فما تقلق من محاضرات التطبيق، يعني اعتبرها مراجعه لك حرفيا. طب في نقطه بسيطه. انتبهتوا انه الفوتر اختفى؟ ليش اختفى؟ لانه هو صار محيط. والفكره مش لازم انا اعمل له كلير فيكس عشان ينزل لتحت. هتقولي كلامك صح. طيب لو جيت هسه على الاندكس، مين ماسك السكشن؟ او خلينا نحكي بشكل اصح، مين ماسك المين ماسك السايد؟ هتقول لي السكشن اللي اسمه مين كونتنت. بس هتقول له هاي مين هاي السايد. تجي تقول له هون دوت مين كونتنت وتحكي له افتر. ليه افتر؟ بعد ما تبني المين والسايد بار اعمل لي كلير بوث لان هم ليفت ورايت. تنساش الكونتنت خليها فاضيه.
كمان تنساش الديسبلاي، خلي لي إياها بلوك. وهي صارت عندنا جاهزة. يعني أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. فزي ما حكيت لك، تنسيق مش محاضرتنا اليوم، بس قاعدين نقسم اللي اوت. هيك انت قسمت اللوجو، النافيجيشن، المين، السايد بار، والفوتر. اكيد هسه حتقول لي هاو اللون الاحمر هون، انساك منه، هاي الباك جراوند. هنظبطها كلها في المحاضرات القادمه، بس انا بمشي معك شوي شوي. لحد الان امورنا تمام. ضل عندنا شغله واحده داخل المين، برضه راح تتقسم لقسمين. كيف يعني؟ شوف معي هون، احنا نجحنا نسوي هذا التقسيمات. ضل عندنا المين. المين راح تكون بهذا الشكل: 40% للإيمج و60% للإنفو. أتوقع الفكرة بالنسبة إلك صارت سهلة، مش راح نتغلب. تعال نطبقها. أول إشي راح نسوي، تطلع على الإندكس. أنت هسه راح تشتغل داخل المين. في المين راح أسوي شغلتين. قلنا أول شغلة هي، خلينا نحكي مثلا باراجراف خاصة في الإيمج، وباراجراف خاصة في الإنفو. أكيد طبعا كل واحدة فيهم راح أعطيها سكشن بهذا الشكل. طيب هي أكيد مش راح تكون باراجراف، بس أنا بسوي تيست بهذا الشكل. وهنا كمان راح نسوي سكشن وأضيفها بداخلها الإنفو. بدنا نعطي كلاس بهذا السكشن، بدي أحكي له هنا image بروفايل. بدي كمان أعطي كلاس السكشن اللي تحت، وأحكي له info بروفايل. راح أجي على الستايل، وين راح أوقف؟ برافو عليك، في المين. راح أجي هون مثلا أعمل كومنت، أحكي له مين. ممكن أعمل زي هيك. بعد المين راح أجي أحكي له هون image داش بروفايل، وهي كل براكت. بدي احكي له باك جراوند كلر، وبدي احكي مثلا هون تير. انتبهت على شغله، انه الباك جراوند كلر كثير بتساعدنا. هتقول لي صح. دوت انفو بروفايل، وهي كل براكت، وهي باك جراوند كلر. بدي احكي له مثلا جراي. هيهم تحت بعض. راح اجي احكي لهاي فلوت ليفت، واجي احكي للانفو فلوت رايت. هاي على اليسار وهي على اليمين. راح احكي للايمج بروفايل width 40%. راح احكي هون للانفو width 60%. طيب احنا كنا عارفين ايش يعني 60% وايش يعني 40%. مش احنا اتفقنا انه هاي المين هي 60% من عرض الشاشة؟ يعني مثلا لو اخذنا هاي حجمها 60%، طلعت مثلا 600 بكسل. لما احكي له الانفو ياخذ 60% من ال 600 بكسل، معناتها 360. كيف حسبتها؟ هي شوف معي، من 600 صح؟ اقسمها على 100، بيطلع كل واحد 6. 6 اضربها في 60، 6 ضرب 60 بيطلع 360. هي هاي لمين؟ الانفو. طب بدي احسب مثلا الايمج. قلنا 6 اضربها في 40 هيطلع 240. طبعا هي مش 600، المين مش 600، انا خمنت انها 600. فبدي اعرف رايت كليك انسبكت، وهسه بجيب عرض المين بالضبط. عرض المين 480 width و500 هاي. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. جميل. برضو بدي أحكي له الهايت خذ الطول كامل 100%. وبرضو الانفو راح أحكي له الهايت خذ الطول كامل 100%. ممتاز. بدي أصغر شوي الهايت، بدي أخليها 300%. بس ليش ما طلع الفوتر لفوق؟ لأنه السايد بار برضو حطيناها 500، خليها برضو 300. يا عيني عليك. وهيك أنت قدرت تقسم مشروعك بشكل بسيط وسهل.
في المحاضرة القادمة راح أجي أحط صورة داخل هذا المحتوى، أحط معلوماتي داخل هذا المحتوى أو داخل هذا القسم، أحط السايد بار مكونات داخل السايد بار، الفوتر أبنيها تحت، اللوجو أضبطه، النافيجيشن برضو أضبطها. هاي نصيحتي إلك في عالم الفرونت إند، شو ما كان تخصصك، موبايل أو ويب أو حتى بتبني ديسكتوب، دايما قسم الشاشة بعدين ابني التصميم. أتمنى كانت محاضرة اليوم سهلة وبسيطة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.